عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم الشباب؟ شو اخباركم؟ معكم علي ارا جيم زمين. اليوم راح نتعلم شلون ندمج فيديو ويا فيديو، يعني واذا تريدون مات نسوي مقدمة مثلا. ايه، فاول شي محمد حكيت وياه، قال لي انت انشر، انا صراحة انشر ورا كم يوم، يعني احكي وياه اقول له غير الصورة مات، لان صورة لحدها ما بغيرها، اقول له غير صورة ونزل فيديو. بس شنو الفيديو اللي نزله باللابتوب؟ والله يعني يصير هناك يمكن 70 دقيقة، قصدي 70 يوم ينزل الفيديو. بالنسبة لي اني لا، اني يعني بسرعة ينزل. شو عندي؟ ايه، خلينا نبدأ بالموضوع. اول شيء هذا لازم البرنامج هو هذا، يا اكيد تقولون هذا كاميرا ما ادري شنو. لا، اول شيء تروحون Apple Store، بلاش طبعا، تروحون Apple Store تكتبون بالبحث، بالبحث ايه تكتبون ايه، يطلع لكم هذا، دوسوا على هاي، يلا ايه، هذه اول واحد راح يطلع لكم هذا. وانا ما تروحوا له يتحمل عندكم، تروحون رحتوا الساد ها هذا اذا ماسح ورجعت فتت له هيك يقوم يطفي لك حتى يرجع لك. السلام عليكم. هاي اول شي راح يطلع لك ساعتين، راح يطلع لك هاي الايد هاي اللي هنا، دوس عليها. ورا ما تدوس عليها يطلع لك هيك اصفر. مثلا تريد تسوي مقدمة، وانا هنا ما عليكم بيه، هذا فيديو انا خربطت فيه، اكو قاعد انزل لكم لعبة جديدة، لعبة اقعد انزل لكم اياها وما صارت، بس راح اعلمكم. ساعدنا هاي مقدمة ماينكرافت، راح ندوس راح يطلع لكم واحد، يعني شنو هاي راح تبدي بالبداية، 1 2، هاي راح يطلع لكم هاي الكتابة اللي فوقها هاي بالاحمر الفاتح، هاي تدوسون عليها. هاي اذا تريدون تقصون تدوسون على هاي وهاي، اذا تريدون تقصون من المقطعين، فاحنا انتم ما تريدون تقصون تدوسون على هاي ابغى ايه، فراح تصير راح تصير هاي، شوفوا ايه هاي، شوفوا يبدأ مقطع وحلو. تبدي ثاني شي تدوسون على هاي، ورا ما تدوسون على هاي راح يطلع لكم هاي، مثلا تريدوها راح تصير، شوفوا ها من هنا تبدو من هنا بس. ما صارت هاي انا ابغى ندوس عليها، لا ما ندوس، ايه هاي شوفوا شو صار. هاي هنا بعد مو طبيعي، لا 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 مو ولا شي. كملنا سمعت ها هنا هاي تذكر ما تكتب على games وشي، دوسون على هاي الزائد، ولا ما زائد مثلا، بس شنو بالبداية يكون إذا تكتبوه بالمقطع ظل طول المقطع يطلع كتاب. مثلا نكتب هنا لعبة حلوة هيك، احنا راح تطلع لنا طول المقطع الثاني اللي رقم 2، إذا تدوه بس رقم 1 راح يطلع نص المقطع رقم 1 يروح. دوسون اللون الأخضر اللي باللون الأخضر، هاي منها هاي ما فتت لحد الآن، ما أدري شنو ايه لا شنو هاي، بس تحط صورة هنا والله ما أدري. احنا هاي أخير وحدة دوسون عليها، مرة ما دوستوا عليها راح يطلع لكم yes و no، دوسون على yes راح يحملكم على ما يدمج. طبعا اذا تختار 1 2 3 يمكن ما يدمج، انا يعني جربتها هواية 1 2 3 اسوي عادي يعني بيها دمج حلو، ما صار ابد ما صار. بس يلا صار، راح تروح تلقاه وينه؟ لا ولا هنا، وين هذا؟ مو هنا، اوف وينه يمكن هنا بالوقفة. اي هذا شوفوا يطلع لكم هذا تروحون عليه شوفوا، هل تذكرون من سويت تحكي؟ اي هسه تمام. مهم. حلو. لا تنسون like واشتراك. هذا يعني شرح حلو وبسيط، والاسم راح ينحط تحت الوصف، وحتى الفيديو الجاي راح تكون لعبة همات اكيد اكيد اكيد، لان ماكو يعني ما نقدر نوقف عن الالعاب. ومحمد بعد ما عليكم وياه، ما يعني انا احكي وياه، اتفاهم وياه. يلا شباب، مع السلامة.